السلام. والله الا هدا عندي دار الفيديو هذا غادي نديرو على دوك اللي ما عندهم ما يدار كاع، حاضين هذا وحاضين حاضين هذا شنو دار، ما اش دخلكم، اش مشى ليكم، ها اش مشى ليكم؟ ندير لي بوا حر في راسو كيف ما كنقولو ديالو هو حر فيها. وهادوك اللي كيسبو هادي والدريات والبنات على سميتو انا احسن منكم 1000 درجه. ماشي غادي نقولو زوين ولا سميتو، انا حاسس براسي زوين ولا حاسس براسي normal، ولكن كنشوف راسي يعني ما مرخصش راسي. خيره فيكم كتمشي بانيني، خيره فيكم كتمشي بعشرة ديال الزريعه، خيره فيكم كتمشي على القهوة باناشي عمرها ما شافت الدنيا، خيره فيكم كتمشي ديها مورا الشجرة، شنو الخيرة فيكم نجي للمغرب نعطيها 1000 درهم تجي تمسح ليا صباطي، تجيب 15 لحالكم تمسح ليا صباطي هذا تمسحوا ليا طيحوا على راسكم الدل. ما عندكم ما تصوروا، واخا تثبتوا متى الصباح غنلقاو غنلقاو غنلقاو، راه ما عندكم فين تلقاو، خاصكم واحد شحال، خاصكم طيارة 8 السوايع باش تجيو عندي، فهمتوا؟ خاصكم طيارة 8 السوايع الا بغيتو تجيو عندي باش تلقاوني. يلا باي، عطيتكم بوسه واخا ما كتحملونيش، ولكن.